كاظم بابا قالالي من تنجحين اشتري لك تليفون، انت بابا شو واعدك؟ ذكر ابوي هم وعدني، قال بس تنجح اشتري لك باسكت. زين لحقت بيكم، اقول لكم انا ناجحة وبشروا انتم ناجحين؟ ايه احنا ناجحين. ايه انا هم ناجحة، بس بابا وعدني قال من تنجحين اشتري iPad. ايه بس احنا احسن من يمك، احنا واسطتنا قوية. قولوا لي شلون واسطتكم قوية؟ ايه بس احنا هم نقول لك انت امك ميته واحنا امنا عايشه. ترى انا هم بابا موجود، هم ما حيفرح بي. اهلا بابا، بشروني اليوم انتظركم احر من الجمر، من الراسب ومن الناجح، اعطوني شهادتكم. يلا ذكرتي، اعطيني الشهادة خليني اشوف انها. اي ما شاء الله، طبعا ذكرتي انت ناجحة وما راح تعبي ببلاش. عافية باباتي، والهديه اللي وعدتك بيها راح اجيبها لك، تمام؟ يلا عافية. وانت كاظم، لكن انت كاظم مبين عليك هم ناجح ان شاء الله. عافية بابي، هم ناجح. وانت الهدية اللي وعدتك بيها طبعا باسكل، مو؟ يلا روحوا للبيت وانا العصر ان شاء الله اجيب لكم هديه، كل واحد هديته، تمام؟ يلا بابا انا عندي شغل حروح. ترى بابا انا هم ناجحة وما قلت لي اعطيني شهادتي عشان اشوفها. عود بابا ليش انت ما فرحت بي؟ ها؟ خليني اشوف شهادتك اعطيني، انا نسيتك. يلا يلا زين زين، يلا انا طاب جو. زين والهديه قلت له عليها. يلا يلا بعدين بعدين. انا مو قلت بابا ما يجيب لك هديه؟ احسن شي اروح للمقبره افرح امي بالشهادة. يا يما حنيت هواي شافتك، يا يما حنيت يما ما ينطب البيت، صار بفرقتك ما ينطب البيت، يما يم الهلاوين انا موش ام الهلا، يم الهلاوين يما. ماما انا جبت لك الشهادة وطلعت ناجحة. اقف يا دفان، اقف يا دفان، اودع ام صحت، اوقف يا دفان، كل حيل الاقضان من كثر البكي، كل حيل الاقضان يما، ومنقب عليك ومنقب عليك.